الان حنا في الصفحة ديال الباركود والملصقات. شنو هي صفحة باركود والملصقات؟ هذه بالنسبة للناس اللي عندهم البضاعة ديالهم، يعني هو كيصاوب هذيك السلعة. بالنسبة اللي كيصاوبو هو المنتج، فهو كيصاوب لها الباركود ديالو وكلشي. نديرو حنا مثلا نقلبو على واحد السلعة، كي ajouter السلعة ديالو عادي كما سميتو، كتقلب على السلعة ديالك. إيه هي شنو ما عرفتش ما خدمش. ما عندناش بيبسي، عفوا ما اجوتيناش، حنا عندنا كوكا كولا. يعطينا دابا كوكا كولا، كوكا جاكيت نايك. واش ما اجوتيناش كوكا؟ سمحوا لي، حتى بلادي. درناها باللغة العربية، هادشي علاش نديروها نكتبوها بالعربية نيت. نديرو الباركود الملصقات، نرجعو كوكا، ها هي كما كتشوفوا، ها هي العلبة كوكا كولا، ما عندهاش باركود، كيعطيك الثمن ديالها. نديرو generate ال barcode ديالها، وغي generate لينا الباركود ديالها من عندو. كدير imprimer، بغيتي تامبريميها وتلصقها في السلعة ديالك. هادي بهاد ال page هادي مازال كنانهيسوها، كنصاوبوها، باقي مازال كنامبروفيوها. انواع ديال les barcodes اللي عندك اللي بغيتي دير اي واحد، ولا العدد باش بغيتي تطبع، شحال عندك ديال السلعة كتطبعها. هنا ال code QR، هذا كود باش كتامبريمي. نديرو اتاي نقلبو على السهل، كيصاوب لك QR كتلصقو حتى هو، كيولي بنادم يجي direct ال page عندك. شتي متوسط هادي كتامبريمي حتى هو كيتسكانا، كيطلع لك direct، كتلصق هادشي في البضاعة، كتسكاني كيعطيك هادشي، كيعطيك شحال بغيتي، واش بغيتيها صغير كبير. الا كتكتب contenu ديال ال QR، بغيت دير فيه ال contenu، بغيت دير فيه مثلا موقع، ندير مثلا marketplace، شي حاجة، اي حاجة كديرها فيه هو كيعطيك، هو كيجينيريتي. une fois بنادم كيسكاني بالهاتف ديالو كيدخل موقع direct فيسبوك، كتامبريميه حتى هو، كتلصق في ال produit ديالك. هنا الطباعة جماعية، هادي شنو نقول لك، نخلوها نديرو مثلا كو اتاي، اللي تقريبا بحال هذيك الاولى، ولكن هذه خاصة بالهاتف. الهاتف ولا تلقاو فيها انه هذا كتجمع les produits ديالك، كدير فيها generate، هو كيجينيريتي ال code-barres لكل جميع ال produits دقه واحدة، ماشي بحال هذه كتامبريمي الوحدة وكتبقى تاجوتي. مثلا هذه مثلا بغيتي كوكا، نديرو الاخرى وليمة، وكتبقى تجينيريتي وحده بالوحدة كما ترون. هنا غندوزو السكانير، هذا السكانير هذا هو ديال كتسكاني ال code-barres باش كياجوتي عندك. انا ما خدامش في الهاتف، تلقاو خدام. هنا البطاقة ال label، هادي باش كتصاوب داك ال label، داك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم كيما نقولوا ليها، هذيك اللاستيك اللي كتلصق امبريمي، كتلصق كدور في السلعة كاملة. نعطيك مثلا نديرو اتاي بلادي، هادشي كيما قلت لكم باقي كنانهيسيو فيها، هادشي كنصاوبو فيها. مثلا نديرو هنايا thermique، الا بغينا نديروها longue، هنا نديرو شحال بغيتي فيها في longueur، 210 مثلا. hauteur بغينا نديروها حنا 60، نصف قطر، مسافة الداخل. هنا كتختار اللوانات، كدير texte كبير نديروه هنا في الوسط مثلا. باركود هذا نديرو حالة شريط، حجم الصورة، الصورة هنا كتختار اشنو بغيتي يبان. هنا prix بغيتي لوغو ديال البوتيك، لا عندك شي لوغو كديرو. هنا البرومو بغيت ajouter ال promo، image produit، ها هو ال image produit كتزاد. هنا détail كتزيد هاد الحاجة اللي بغيتي تزيد هنايا، هي كت ajouter حتى هي هنا. date expiration امتى غادي يسالي، هاديك كتزيدها في معسلة. واي حاجة كت ajouter، نديرو برومو، نديرو بحال درنا 13، دابا نديرو حنايا نديرو بها ب 12 درهم فقط. ها هو طلع لك برومو على 12 درهم. C'est ça، هادشي اللي كاين. كدير شحال بغيتي ت imprimer، كتوري ال imprimer غيوريك كي غادي imprimer ها، شحال بغيتي ت imprimer.